السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميعا. هناك شاعر أندلسي عاش في القرن السابع الهجري، اسمه ابن سهل الأندلسي، وكان يهوديا ثم أسلم كما يذكر، وله أبيات عذبة ورقيقة. وفي هذا الحديث سأذكر لكم بعض ما كتب هذا الشاعر. يقول: مت قبل اللقاء شوقا فلما جاد لي باللقاء مت سرورا، أنا ميت في الحالتين ولكن هجر الموت عاشقا مهجورا. ويقول: قلب المعنى من خيالك ما خلا، والنوم بعدك يا حبيبي ما حلا، فأنا الذي بهيامه وغرامه أهواك يا قمرا على رأس الملا. لما رآني في هواه متيما عرف الحبيب مقامه فتدللا، فلك الدلال وأنت بدر كامل، ويحق للمحبوب أن يتدللا. ويقول: هل تشتفي منك عين أنت ناظرها، قد نال منها سواد الليل ما طلبا، ماذا ترى في محب ما ذكرت له، إلا بكى أو شكى أو حن أو طربا، يرى خيالك في الماء الزلال إذا رام الشراب فيروى وهو ما شربا. ويقول: خدعوا فؤادي بالوصال وعندما شب الهوى في أضلعي هجروني، لم يرحموني حين حان فراقهم، ما ضرهم لو أنهم رحموني، ما كان ضرك يا شقيقة مهجتي أن لو بعثت تحية تحييني، زك جمالا أنت فيه غنية وتصدقي منه على المسكين. ويقول: فهو عندي عادل إن ظلما، وعذولي نطقه كالخرس، ليس لي في الأمر حكم بعدما حل من نفسي محل النفس. ويقول: وعذب بالي نعم الله باله، وسهدني لا ذاق بلوى التسهد. ويقول: تاقت إليك عجاف أنت يوسفها، هلا رميت على العميان قمصانا. ويقول، وهو من سبيل تأكيد المدح بما يشبه الذم: تالله لو عابه الحساد ما وجدوا عيبا سوى أنه في خلقة البشر. ويقول: ولو أن عمري عمر نوح وبعته بساعة وصل منك قلت كفاني. ويقول: تحن وتصبو كل عين لحسنه، كأن عيون الناس فيه قلوب. سلامتكم، بسم الله.